خواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نشارك معكم واحد الكوتي ساهل زوين بمقادير بسيطه، بريوش ساهل تقدروا ديروه يوميا، وكيكه ديال الكوكو صغير طيبي على البوطه ساهله ماهله، تقدروا ديروهم كل نهار اسهل ما كاين. المهم حنا نمشيو غير مع الناس البسطاء بحالنا اللي ساهله هي اللي نقدموها لكم ان شاء الله. نبدا. هنا عندي 3 الكيسان ديال الطحين بهاد الكاس باش عبرت كاس العنبه، 3 الكيسان. غنزيدو واحد البيضه بمقادير متواجده في كل بيت، شي حاجه اللي تجيبوها من الحانوت صافي. هنا درت بيضه وغندير نص كاس ديال سنيده، وهنا عندي 2 معالق ديال الخميره بهاد المعلقه باش عبرت باش يخمر ويجي زوين، وشويه ديال الملحه. هاد المقادير اللي كتشوفوا، هاد البريوش غادي نعمروه من الداخل. انا عندي قياس 2 دراهم هكا ديال الكاوكاو، وانا كان عندي حمرته هكا في المقله، وغادي نطحنو مع غولدين، وغنزيد معاه كاس ديال السنيده مازال ما حطيتوش. المهم هادو غنخليهم من بعد حتى نكمل تنعجن العجينه ونخليها ترتاح. هنا غنزيد عندي هذا كاس صغير ديال العنبه، يعني 4 كاس ديال هذا، 4 كاس ديال هذا الكاس ها هو. وهنا غادي نزيد معلقه ديال الزبده، ها هي معلقه ديال الزبده. ودابا غنخلط الخليط بكاس ديال الماء، كاس ديال الماء كاس ديال الماء نقدر ما غاديش نديرو كله. نبدا دابا بسم الله نجمع هذا الخليط هو الاول، نخلطو كلشي. بعد ما خلطت المقادير كلهم غادي نجمع في الماء. بسم الله. نزيد غير نص كاس حتى نشوف الا ما تجمعاتش، نزيد نص الاخر. ها هو زدت نص الاخر، المهم كاس اللي زاد ديال الماء. دابا غادي نجمعها وغندلكها مزيان ونرجع معكم. بعد ما دلكت العجينه، هي راه كتجي عجينتها رطبه وزوينه، هاد العجينه خفيفه وزوينه. غنخليها هنا ترتاح، ما غاديش غادي نطحن هادشي ونرجع ليها دغيا، غنخليوهاش تخمر. هاد كاوكاو غادي نديرو في الماكينه باش نطحنو. غنزيد عليه كاس ما عامرش ديال السكر، اللي بان حلاوي يعمر الكاس. غنزيد هاد بولدين او هيرنيس اللي عندكم. غنزيدو حتى هو معاهم. كيجي لذيذ هاد البريوش، كيجي واعر. دابا غادي نطحنهم ونرجع معكم. بعد ما طحنت الكاوكاو وبيمو والسنيده، غنزيد ليهم واحد المعلقه ديال الزبده، ها هي. غنزيد ليهم هنا عندي الماء، زدت فيه شويه ديال ماء الزهر. غنبقاو نجمعوا العجينه بحال هكا ديال الكاوكاو. ما كنجريوش العجينه، كنخليوها كتحربل. المهم انا غادي نجمع العجينه. وبالنسبه للعجينه راه درت ليها كويرات بحال هكا، هما خرجت ليا 4 8 9 الكويرات اللي خرجت ليا. المهم دابا نجمع هاد العجين ديال الكاوكاو ونرجع معكم. دابا غادي نبدا التشكيل ديال البريوش. بسم الله. ها العقده كيفاش كتجي زوينه. بالنسبه الا ما بغيتوش بيمو كتشدو سميتو عليا صابلي الا شايط عليكم من العيد كديروه، ولا الفقاص حتى هو الا شايط عندكم كطحنوه وكتزيدوه لهاد الحشوه، حتى هو كيجي زوين مع فيه داك النافع وحبه حلاوه كتجي واعره. دابا غادي نشكلوها بحال هكا. كنديروا حربوج ديال الطويل ديال العماره اللي درنا ديال الكاوكاو والعجينه. عرفتي العجينه واعره، هاد العجينه
كتعاونك في الخدمه. انا ما درت لا طحين لا والو، ما تتلصقش. دابا غادي ندوز عليهم كلهم بحال هكا، عاد غادي ندوز نحربلهم، نطول العجينه خاصها طوال. دابا ندير غير بهذا الشكل هكا، وكندير حربوج ديال العماره. هذا راه كيكون في المخبزات، راه كيتباع 3 دراهم الوحده. هما نصايبوه في الدار ساهل ماهل. هاد العماره ديروها حتى في كرواسه، ديروا كرواسه وديروا هاد العماره راه كتجي فيها، هي اللي كيديروا في المخبزات والمحلابات. المهم انا غنمشي معاهم كاملين بحال هكا، عاد نرجع معاكم. دابا نطاوب بالزيت والشيطه بالطحين، وغنبدا بسم الله. كنمشيو معاها بحال هكا، كنحربلوها رقيقه. ها انا ما دايره لا طحين لا والو، راه العجينه ما تتلصقش فنه. نديرو على شكل شنيك، ولكن من الداخل راه ما تيجيش مفروخ بحال الشنيك، تيجي مجموع لانه بريوش. شتي كتمشي العجينه معاك، كترتاح العجينه مرتاحه وطبم معاونه راسها براسها. دابا غادي نلوي بحال هكا على شكل شنيك، نديرو لها هكا. وهذه اللي بقات كنديروها لتحت، ونمشي معاهم كلهم بحال هكا. ندير معكم واحده اخرى بعد ما غندير لهم هاد بعد ما نشكلهم، غادي نخليهم يخمروا غير شويه باش نقدر ندهنهم. وفاش غادي ندهنهم بالبيض غنخليهم يرتاحوا يخمروا مزيان حتى يطلعوا مزيان، عاد نطيبهم. لان الا ما خمروش يجيو مبقصين من الداخل، خصهم ياخذوا وقتهم في الخميره. الطريقه سهله والمقادير وكلشي ساهلين، يجيو زوينين. تقدروا تدوبلوا المقادير وتخرجوا فيهم كتار وديروهم في الفريغو كل نهار كتجبدوا القياس. دابا العطله جايه ضروري كسكروت للدراري وتقدروا تصايبوهم حتى للخرجات هكا البحر ولا. ساهلين مالين وبنان وزوينين. صافي انا غادي نكملهم بحال هكا، نبعدو على حساب الخميره باش يبقاو فين يخمروا بحال هكا. بعدو بين هادي وهادي نخليو الفرق. والمهم نخليهم دابا يخمروا واحد شويه وندوزو للكيكه. دابا غادي ندوزو للكيكه اللي هي اسهل كيكه في العالم. ممكن تحضروها، نسميوها كيك يومي. بقاو ديروها كل نهار كاع الا ما لقيتوها ديروا للدراري. المهم عندنا كاس ديال الماء سخون، درت فيه شويه نيسكافي. كانت عندي درت غير ما بغيتوش ديروها ما ديروهاش. هنا عندي كاس ديال السنيده وكاس ديال الزيت، ما فيها لا بيض لا حتى حاجه، فيها غير هادو صافي. كلشي غنديروه في دقه. السنيده ندير الزيت، نخلطو هادشي مزيان، نخلط حتى تذوب السنيده. عاد نزيد هنا عندي 2 معالق ديال الكاكاو، غنزيدهم. خلط غير تذوب ليا هاد السنيده مزيان. دابا غادي نزيد الكاكاو، وفيها 2 خمارات حمرين. والدقيق غادي نديرو على حساب الخليط. غنبقى نزيد قدامكم ونشوفوا شحال غادي تهز لينا.
على حساب السوائل، كاين غير كاس ديال الماء يعني راه باش تزينا الطحين بزاف. وكديروها في الكوكوط ولا في شي كاسرونه عندكم هكا قد الكوكوط صغيره. دابا غادي نهز الطحين بسم الله. الكاس الاول نخلط ونشوف. نزيد الثاني. دابا غادي نزيد الخمارات. صافي 2 كيسان ديال الزيت تاع الطحين. خلطها مزيان باش تعرفوها واش صافي. كديروا بحال هكا 8 ولا الزيت بحال هكا، وكتشوفوا الا بقات واقفه راه صافي. الا غبرات دغيا ديك العلامه اللي درتو راه خاصها مازال الطحين. صافي دابا نخليها ترتاح واحد 5 دقائق. الكيكه الا بيتوها تجيكم طالعه خليوها ترتاح، ماشي من تخلطيها تخشيها في الفران. خليها ترتاح شويه باش ديك الخميره تفاعل شويه باش ملي تدخليها الفران كطلع. دابا غادي نخويها في الكوكوط. دابا شديت الكوكوط الصغيره دهنتها بالزبده. ديروا الزبده ما ديروا الزيت باش طيح دغيا الكيكه، ورشيت عليها الطحين. دابا غادي نخوي الكيكه فيها نهزوها الفوق باش يدخل ليها الهواء وتجي زوينه من الداخل. المهم الطياب ديالها كنغطيوها، كنديروا عليها الغطا ديالها ما كنسدوش، والعافيه تكون مهيله بحال الشمعه. حتى كتطلع الريحه ديال الكيكه كتشموها عرفوها صافي راه طابت. تغرسي فيها الموس ولا شي حاجه كتلقاي ناشف صافي راه هي هذيك طابت. دابا بعد ما خليته خمر خصو تخليوه بحال هكا يخمر حتى يطلع، تيبان لكم هكا فيه نقيطات ديال الخميره. شتيه بحال هكا يخمر مزيان باش يقدر يجي مفشفش من الداخل وزوين. دابا مشعله الفران راه سخن. غادي نقص على 180 ونطيبهم من التحت حتى يتنفخوا، ونشعل ليهم من الفوق حتى يتحمروا، ونشوفوا ديك الساعات الشكل ديالهم. هذا هو الشكل النهائي ديال البريوش وديال الكيكه. هذا البريوش كيفاش كيجي رطب وزوين، وهذه الكيكه ديال الكوكوط اللي على البوطه راه كتجي حتى هي رطبه وزوينه. الا بغيت دوبلوا المقادير دوبلوهم باش تجيكم كبيره. غنقطع منها طريف. بعد ما قطعتها كيفاش كتجي بحال مسقيه من الداخل، كتجي رطبه وزوينه. كنتمنى تعجبكم وتجربوها. ها كيفاش كتجي من الداخل بحال ساقينها، كتجي رطبه وزوينه. دابا غادي نقطع لكم بسم الله البريوش من الداخل. كيجي رطب راه باقي سخون. يلا باش حيدته من الفران. شتي كيفاش كيجي من الداخل، كيجي داك كاوكاو اللي درنا وكيجي رطب من الداخل. كيجي زوين مهوي من الداخل. وكنتمنى يعجبوكم هاد الوصفات وتجربوهم وتدعموني وديروا لي لايك. وشكرا.